يابا حتى نسوي كاسادية مال دجاج شوية صحية، نجيب السكينة مالتنا ولازم نحدها قبل ما نستعمل السكينة، لازم نحدها كل يوم كل مرة حتى تبقى السكينة عندنا محافظة على الحدة مالتها. وأكيد لازم نمسح البرادة مال الحديد، مهمة كلش. هسه احنا جاهزين. راح نجيب بصلاية أو 3/4 بصلاية، راح نثرمها شرايح خفيفة وشوية ناعمة، وإذا راح نسويها مكعبات بعد أحسن. فلفلاية صغيرة وباردة، إذا تحبوها حارة بكيفكم، راح نقصها بالنص، نشيل من عندها كل الحب، وراح نثرمها شرايح رفيعة طويلة. طاوة صغيرة نخليها على النار، رشة زينة زيت زيتون، نتأكد إن الطاوة مالتنا صارت حارة. نشيل البصل ونخليه أول شي، حتى البصل يذبل مالتنا راح نخلي له رشة صغيرة ملح، وراح نقلبه كلش زين. هسه صار عندنا وقت الفليفلة، نخليها فوق البصل وهمين نقلبها يمنى يسرى. هنا أنا عندي سبينج أو سبيناخ، راح أخلي من عنده طن، بس باعولي هذا الطن إيش قد راح يصير. راح نقلبه شوية وعلى كيف حتى لا يطلع برا الطاوة. ترى باع شلون صار هذا السبينج أو السبيناخ كلياته صار بهالطريقة هاي. استوت كل الخضروات وذبلت، راح نشيلها ونخليها بكاسة على صفحة. نرجع الطاوة على النار، نخلي بيها شوية زيت زيتون. هنا أنا عندي قطع دجاج تبلتها بشوية بابريكا وشوية بودرة مال ثوم وشوية بودرة مال بصل ورشة ملح، خليتها بالطاوة وخليها تنحمس كلش زين. هسه راح اجيب طاوة كبيرة على قد الخبز التورتية مالتنا، اخلي خبزة التورتية على الطاوة بدون اي زيت، ما تحتاج. عندي هنا شوية جبن شيدر اصفر، طبعا اذا تسووها صحية لا تخلون، بس انا ما اقدر اسويها كل صحي سبحان الله، فراح اخلي شوية جبن شيدر. وراح نوزع الخضروات اللي سويناها قبل شوية فوق الجبن، وبعدها ننزل الدجاج مالتنا اللي سويناه قبل شوية. وابو بطن ما يقعد راحة، راح اخليها من طبقة اخيرة جبن على الوجه. وهسه راح نغطيها بقطعة ثانية تورتية خبز صاج كله يشتغل. بين شوية وشوية هيك نفرها حتى كل الحرارة تتوزع على كل الاتجاهات وتصير عندنا مقسبة بالتساوي. هسه لازم نسوي هاي الحركة الخطيرة، نقلبها نصها راح تنشب برا، نرجع نرجعها بالطاوة. هاي طلعت برا الدجاجة، راح نشيلها نرجعها بمكانها لحشاف لحدرة. ملاحظة لازم الحرارة مال الطاوة مالتنا تكون وسط، مو كلش عالية حتى تقسب ويطلع عندنا لون حلو. نزل الكاسدية اخليها على التختة، سكينة حادة راح نقصها مثل البيتزا بهالطريقة هاي، نقصها بهالشكل هذا. حارة نار بعدها. النكهة بيها رهيبة، جربوها وادعوا لي. لا تحطون جبن تطلع صحية كلش. بالعافية.